القداسة هي دعوة عامة مفتوحة لكل إنسان مؤمن. الحياة المسيحية هي دعوة للقداسة. من يعتمد في المسيح يسوع يكون مع المسيح يسوع في شبه موته، ولكنه يكون في قيامته حقيقة. يعني الواحد منا عندما يعتمد يرفض الشيطان، فيقف وهو متجه نحو الغرب ويرفض عبوديته، يرفض إبليس وكل أعماله وكل أباطيله وكل خطيئة وكل رذيلة، يتعهد على أنه سيرفض كل هالأمور في حياته، يتجه نحو الشرق ويوافق المسيح، ينضم للمسيح يسوع، يتعهد بأنه يؤمن بالمسيح يسوع وبأنه سيرضي المسيح يسوع في حياته. فالمعمودية هي موافقة، انضمام للمسيح يسوع، اعتراف إيماني بالمسيح يسوع، وتعهد للعيش في الحياة بالمسيح يسوع. تولد بالمسيح يسوع، تستنير بالمسيح يسوع، تأخذ الميرون ومواهب الروح القدس والأسلحة الروحية كي تحيا الحياة التي في المسيح يسوع، الحياة الجديدة التي بحسب إنجيل المسيح يسوع. بالمعمودية بتنقلب الآية، كنا عبيدا لإبليس، تحررنا من عبودية إبليس والشيطان وخضعنا للمسيح يسوع وأصبحنا عبيدا أو جنودا للمسيح يسوع. بوقت من الأوقات بالمعمودية ندهن المعمد بالزيت، ما هيك؟ شو معنى الدهن بالزيت؟ في عدة معاني، أحد المعاني هو التالي: الزيت آنذاك كان يستخدم للأشخاص اللي كانوا يتصارعوا مع بعضهم البعض، بصير جسده ما هيك بزحلق، ما بقى بينمسك، عشان يتصارعوا مع بعضهم ما هيك ضد عدو ما يقدر يمسكه. ونحن بالمعمودية بندهن نفسنا بالزيت، أو الكنيسة تدهننا بالزيت، لتقلنا إنك أنت يا من تعتمد تدهن بالزيت لأنك جنديا للمسيح يسوع، وأنت قادم إلى حلبة المصارعة اللي هي حلبة الجهادات الروحية ضد إبليس وضد الخطيئة والرذيلة. المعمودية هي ولادة من فوق، هي ولادة جديدة، هي ولادة بالروح. المعمودية هي استنارة وتقديس. المعمودية هي بدء حياة جديدة في الإنسان الجديد القائم من بين الأموات. المعمودية هي مدخل إلى الحياة في المسيح يسوع. ونحن عندما نصطبغ نصطبغ بالمسيح يسوع، وندعى كي نرضي من جندنا، أي أن نسلك في حياة جديدة. هذه هي حياة القداسة اللي نحن مدعوين أن نسلك فيها كأشخاص اعتمدوا واصطبغوا في المسيح يسوع.